بعد فضيحة الكرات، لاعب منتخب الجزائر يعود للعناوين بسبب اللوز والتمر. جدل واسع بعد تصرفات مدرب المنتخب المصري. هل استفز حسام حسن الجماهير؟ صحفي بيان سبورتس يتهرب من تعليق جزائري حول أزمة التذاكر. طبعا التذاكر عادي، هذه مشكلة التذاكر، لكنها أكيد متوفرة كانت على المنصات. أكيد الجماهير الجزائرية كلها. في واقعة طريفة جديدة، هزت المعسكر التدريبي للمنتخب الجزائري كاميرا ترصد لاعب المنتخب وهو يحاول تهريب حفنة من اللوز وبضع تمرات في جيبه أثناء خروجه من قاعة الطعام. لكن الأمر لم ينتهي عند هذا الحد، فسرعان ما انتشر الخبر داخل المعسكر مثل النار في الهشيم، ليصبح اللاعب محور تعليقات لا تنتهي. شهد أحد المقاطع المتداولة على مواقع التواصل الاجتماعي موقفاً محرجاً حين كان صحفي ميداني يجري مقابلات مع مشجعين في الشارع حول أجواء البطولة، قبل أن يواجه لحظة غير متوقعة مع مشجع جزائري. السؤال كان عادياً والجواب لم يعجب الصحفي، وما إن ذكرت أزمة التذاكر حتى بدا أن الصحفي يشعر بالارتباك، فابتسم ابتسامة مصطنعة ثم قاطع حديث الرجل بجملة سريعة. رواد مواقع التواصل لم يفوتوا اللقطة، فقد لاحظ الكثيرون أن الصحفي كان يحاول تجنب الخوض في أي موضوع متعلق بالتذاكر، رغم أن الأزمة باتت حديث كل الجماهير. انتشرت على منصات التواصل مقاطع فيديو تظهر حسام حسن وهو يوجه إشارات بيده نحو المدرجات عقب إطلاق صافرة النهاية، ورغم أن اللقطات لم تكن واضحة بما يكفي لتحديد ما إذا كانت الإشارات استفزازية، إلا أن جزءاً من الجماهير اعتبرها رد فعل غير لائق، خاصة وأن المباراة شهدت حضوراً مغربياً كبيراً. بعض المتابعين وصفوا ما حدث بأنه توتر زائد عن الحد من مدرب اعتاد على الانفعالات القوية، بينما رأى آخرون أن الإشارات قد تكون قد فسرت بطريقة خاطئة في ظل حساسية الأجواء الجماهيرية خلال البطولة. سارعت الاتحاد المصري لكرة القدم إلى إصدار بيان مقتضب ينفي فيه وقوع أي اشتباك أو احتكاك مباشر بين المدرب والجماهير، مؤكداً أن ردود الأفعال جاءت في سياق طبيعي عقب مباراة حاسمة وضاغطة. من جانبه خرج حسام حسن بتصريح أكد خلاله أن الفيديو المنتشر فهم بشكل غير صحيح، مشدداً على أنه لا يمكن أن يسيء إلى الجماهير المغربية التي قدمت دعماً واضحاً للمنتخب المصري في عدة محطات خلال البطولة، وأكد أن ما صدر عنه لم يكن سوى تعبير عن الفرحة والضغط النفسي الذي رافق المباراة.